السلام عليكم، واش الدراري واش الدريات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد و plan جديد. الخوت، هاد الفيديو دا بلا مونتاج بلا حتى شي حاجه، غادي ندوي فيه spontanément. عارف راسي غبرت وعارف راسي درت معاكم الفارطه. واشكم كامل غتدخلوا غتسيبورتيوني لتحت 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 لتحت، غتحطوا j'aime، commentaire، partage. واللي مازال ما كيعرفنيش غيدخل غيدوز لعندي المواقع التواصل الاجتماعي، تيك توك، انستغرام، فيسبوك، راه تما كنلوح فيديوهات. بغيت نقول لكم، واخا الدري هاد الايام عارف راسي ما لحت لكم حتى شي فيديو، ديو راه سيمانه، اكثر من سيمانه، 7 ايام وانا ما لحت لكم حتى شي فيديو ديو، ولكن راه هي شي التزامات وشي ظروف راكم عارفين، مخاري مع المدام ديالي، فهمتوني، اللي تبقاش دير هادشي هذا. المهم الدراري والدريات، الحباب والفاميلا، اللي جاي غادي يكون ما احسن، غتكون شي حاجة البلباله. حاولوا انكم غير تزيدوا تدعمونا ب les likes ديالكم، ب les partages ديالكم، وتدخلوا عندي الفيديوهات ديالي القدام، غتدخلوا غتضربوا واحد j'aime، واحد partage، وتدخلوا بارطاجيو في الجروبات باش تزيد انايا نتعرف وانني نزيد نعطي ما اكثر. وحيتاش الدراري والدريات والفاميلا، حيتاش اللي جاي غادي يكون محسن بجد وب motivation مبلبله. وقبل ما ننسى خوتي وخواتاتي، بغيت نقول لكم اليوم كنت غادي نلوح فيديو ديال ال réaction وما قدرتش انني نلوحها، كنت مسخسخ مدقدق، ال moral ديالي ماشي حتى الدراري، السموحات بزاف بزاف. هذا الفيديو هذا درتو avec plaisir حيتاش كيعجبني هادشي هذا، وحتى نتوما راكم عزاز عليا وراكم ديما في القلب. وقبل ما ننسى خوتي وخواتاتي، واحد الحاجة بغيت نعطيكم واحد الحاجة بغيت نقولها لكم. بغيت نقول لكم هذوك الناس اللي ما عندهمش المحتوى كيحطوا لنا شي حاجة اللي تافهة في تيك توك، سواء تيك توك، انستغرام، في اي plateforme، ينقصوا شوية من داكشي اللي كيديروا، حيت راه قرب رمضان، ما بغيناش داك الشيء نبقاو نطلعو في les réseaux sociaux، نبقاو نشوفو مع الفاميلا ديالنا، حيتاش هادشي هذا لا يبشر بالخير. دابا ما بقى ما يتقال، غتدخلوا غتزيدو سيبورتيوني، غتدخلوا غتزيدو تسيبورتيوني، عطاوني غتزيدو تدخلوا تسيبورتيو، غديروا partage، ما تخسروا والو، غادي باش الفيديو يطلع وتريكوموندا. عطيوني افكار، عطيوني اي حاجة كدور لكم نتوما في راسكم، عطيوها ليا، ونتلاقاو في الفيديو الجاي، والسلام عليكم. الشعار ديالنا كتبوه لتحت وراكم العالم نرى العجاب. السلام عليكم.